بتتكلم طب انا جيت عملت ده للقاهره، يقول لك انت عملت الطرق ليه؟ اقول له يا ابني احنا بنخسر 8 مليار دولار بتاع شويه كده، يقول لك ايه انت عملت الطرق ليه؟ يا سيدي والله كنا بخسر 8 مليار كل سنه دولار. يقول لك برضو انت عملت الطرق ليه؟ طب اعمل ايه؟ اعمل ايه؟ بس طيب احنا كنا عندنا قد ايه طرق بقى؟ منك سالت السؤال؟ ايوه احنا اضفنا ما يقرب من 17,000 كيلو. امال احنا كان عندنا ايه لما احنا عملنا 17 يا فندم؟